المهم، قبل ما نبداو la vidéo ديالنا الدراري، اقل من 18 عام ما يتفرجوش في هاد la vidéo هادي. وبالنسبة للناس اللي قراب ليا، العائله، الناس اللي كيحترموني، بيني وبينهم احترام، من الاحسن ما تدخلش تفرج في هاد الفيديو، الله يرحم ليك الوالدين، ما باغيش ندي الايتم ديال شي واحد. السلام عليكم، واش الاخوان؟ المهم، قبل ما نبداو la vidéo ديالنا الاخوان، ما تنساش like ديال commentaire، المهم follow اللي باقي ما ديرش follow، لا تقول la famille العيبات. المهم، ندخل عندي الانستغرام اللي هو سفير الهواري، compte vérifié العيبات. المهم الدراري، تما كيما تشوف ال miniature راكم عارفين اللي بغينا عشان ندويو. نبداو الفيديو ديالنا. المهم، بزاف الناس كيعرفوني، كنت كنسافر العيبات، كنطلع المارتيل. المهم انا كنسافر جوال شويه، كنجول، فهمتي؟ كيعجبني نسافر، كيعجبني نكري مع كنديرو تازوفريت، كيما تعرفوا تازوفريت. المهم انا دوزت تازوفريت بزاف، كريت مع بزاف ديال الناس، بزاف ديال الرجال، بزاف ديال ما خليت، سلاوه، فواسه، قنيطريين، رباطيين، شماليين، فهمتي؟ خدمت مع بزاف الناس وكريت مع بزاف ديال الناس. المهم، story time ديالنا الدراري غادي تبدا. واحد الايام كنت ساكن مع واحد الدري عادل، عادل الفاسي، كنت ساكن معاه، وكان وقع واحد المشكل ما بيني انا ومصطفى، واحد الدري مصطفى كان كاري معانا. انا كما كنقول لكم كنت ساكن، كنت خدام ديك الايام، وكان خصني ال plan ديال الكرا، خصني بزاف د العيبات. بصراحة ما كنتش خدام وكنت مبلي من الفوق، وولكن مصطفى خلصوا عليا الشهر الاول وعييت نقلب على خدمة ما لقيتش، اذا بقيت بلا خدمه. واحد السيد كنعرفو ديما كيقول لي: سفيان، تعال جي عندي، مرحبا بك. المهم انا وياه 20 في الشارع، ولكن كيقول لي: جي، مرحبا بك، واخا ما عندكش اجي خويا انت كدا، صافي، مرحبا بك اخي سفيان، جي سكن معايا، ما تخلص والو، هو الدار ديالو، فهمتي؟ تا هو كيخدم، تا هو كيخدم الخدمة ديالنا، قهاوي العباد. صافي، نهار اللي جا والله ما بقيت مع الفاسي ومصطفى، صافي هزيت ال sac à dos ديالي، راه كاين شي ناس عاقل هاد اللقطة راه متبعني. هزيت ال sac à dos ديالي، مشيت سكنت مع داك الدري حمزه. صافي مشيت سكنت معاه هادشي في مارتيل. المهم بلا ما نجبد ال plan، المهم كطالان، الدراري مارتيل كيعرفوا كطالان. المهم مشيت سكنت معاه، سكنت مع حمزة كدا. المهم انا ما خدامش، راه عارفني هو ما خدامش بالرجوله، معود ليه déjà، معود ليه انا راه ما خدامش. قال لي: مرحبا بك اخويا سفيان. المهم مشيت، رحب بيا، كيجلس، جاب الفطور كدا، اصلا لقيتو كيفطر، بصراحة لقيتو كيفطر، فطرنا انا وياه. المهم مرحب بيا النهار الاول، قال لي: حط حوايجك، قال لي: هو هذا البيت هذا نبقاو نتكو فيه بجوج بلا ما نكرفسو الدار. تما ضربت لي في راسي الطن. المهم واخا ضربت لي في راسي الطن، قلت الدري مآمن معايا، زعما راه ما عندهم ما يصور من عندي، واخا يبغى يسرقني، يبغى شي لعيبه، ما عندهم ما يصور من عندي. انا في الاول حسيت بشي عيب بالروج ولا déjà شحال هادي انا حاسس بشي لعيب، ولكن راه ما صحابليش راه كاين شي لعيبه، حيت راه خونا راه اللحيه، فهمتيني؟ وجيه مقندر مجندر، فهمتي؟ راه ما كاينش هادشي، ما طيحلكش على بالك. شكون في بالكم؟ ما غاديش طيح لك في بالك. خونا راه اللوبيا، راه خونا فيه اللعبه. سمحوا لي على هاد المصطلح اللي كندوي به. وشوف، هاك عجبني story time، علاه كنبقى ندير story time ديال déjà داكشي اللي واقع ليا، حتى déjà مدوز لعيبات الحرب، فهمتي؟ الحرب باقي شي حوايج يجيو. هاي وجدوا لي راسكم، خلي follow ديالك غادي تبلبل. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. المهم سكنت معاه، قال لي: حط حوايجك تما، حطيتهم. صافي داز النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، ما كاين والو. ممكن كنخرج ندبر على خدمه، كنعاود نرجع، المهم ما كاين والو. المهم دازت واحد السيمانة بحال هكا، لقيت خدمه، انايا خدمت، دبرت واحد الخدمة في واحد مع ديك مول dessert. ما مشاو لي التصاور، عندي واحد التصاور نقلب عليهم، عندي واحد التصاور انا نحطهم لكم هنا، مع واحد مول dessert خدمت معاه، باقي عندي شي تصاور، كنت لابس حمار. المهم خدمت مع داك مول dessert، صافي وليت كنسالي الخدمه، كنمشي نعس مع حمزه، نمشي كنعس معاه، زعما كنعس معاه في الدار، فهمتي؟ كنعسو في الدار ديالو. المهم دازت مده، داز وقت العيبات، ما بغاش يبين لي الدري، حتى انا ما فهمتي. انا كنت كما كنقول لكم كنت مبلي وكنت شويه، فهمتي؟ فيها الطيران شويه، كنت بحال مول القبيح، ما بغاش يدخل عليا ديك الدخله، ما لقاش كيفاش يدخلني، فهمتي؟ ما لقاش كيفاش يدخلني. كنهضر معاه بالرجوله، ما كاين الرجوله، كنقولوا ترويجل، فهمتي؟ كنقولوا حتى في شكل زعما كنكبر بيه، كنقولوا ترى الرجوله، ما يمشيش يقول لك زعما، ما يجيش يقول لك انا راه لوبيا العيبات، خصكم تفهموا باش ال concept كي داير. المهم داز الوقت. واحد النهار اخوتي، والله ما نكذب عليكم، جاي من الخدمة مع شي الوحدة ديال الليل، كنلقى خونا طالع ناعسه بشورت وجالس كيتكونيكتا، ناعسه بشورت، شورت قرطاك مره. انا قلت لكم هادشي هذا، وشوف راه بزاف هادشي اللي وقع ليا راه بزاف. المهم عندي بزاف قصص معاهم، راه عندي قصص معاهم انايا بالضبط. راه وقع في واحد في سوق الاربع، راه درت لكم story time عليه. عندي في خو في تطوان في المدينه، عندي معاهم، هاه كاينه هما اللي كاين. المهم ما عليناش، كنتو جالس كتكونيكتا، ضرب واحد الشورت قرطع، انا. داكشي عرفت شي لعيبة تما في ديك الليلة. المهم نعست صافي، انا نعست صافي، شديت نعست حيت هو بلاصتو هنا وانا بلاصتي هنا، شديت انا نعست، بس هو في داير عارف ال plan كي داير. المهم بلاصتي انا بحال هنا وهو هنايا، كل واحد شد بلاصتو وبدا كيتكونيكتا. انا كان عندي واحد التليفون ما خرجش، كنبقى نتقاتل معاه باش يشعل، ما بغاش يشعل. المهم انا نتكا في حالاتي وعيان، خوكم جاي من الخدمة عيان. المهم ضربت تقريبا شي 2، المهم ضربت الليل، ضرب الليل طاح الظلام وباقي كتكونيكتا واحد الساعه. والله ما نكذب عليكم الدراري، انا طحت KO، طحت KO ولا خليتو كتكونيكتا ونعست. كنحس بشي حاجة الدراري، والله ما نكذب عليكم، شي حاجة تلعب ليا في حجري حاشاكم، فهمت والو الدراري. كنقول شوف شي حلمه، شي بغطاط هذا ولا شنو هو صح. ديك النهار ما نساش، هذاك النهار انا بعدا ما نساش، حيت ديك النهار خرجت من الدار، فهمتي؟ القصاص. المهم نكمل لكم، وبقى شي حاجة كتلعب ليا في حجري، كان بحال عيني الدراري، كنلقاه هو صاحبي ما لابس والو والو، كنلقى الحبيب نايض، كنلقى المهم روينه، ما فهمت والو. انا باقي مدقدق وهاديك الناس نعسها بزز، فهمتي؟ حيت مدقدق ما بغاش يديني الناس. المهم قلت له مالك يا حمزه؟ المهم قلت له مالك؟ قال لي خويا سفيان، انا نجيك من الاخر، بغيتك تكوين، فهمت ال plan؟ قال لي بغيتك تكوين. تبلونطيت، عرفت الدوخه اللي كتجيك، شدني الدوخه، طخت، والله طخت، تفافيت، انا تفافيت اصاحبي. قلت لك دوي من نيتك؟ راه اصلا كندوي من نيتو، ما شاد لك الحبيب راه دوي من نيتو. بقيت كنشوف، شتي ما مسلكش عليها باش هبطت بحال سوق الاربع نهار ولا صونات لي خدمة كدافع عليهم النمره. المهم كبت انا وياه في ديك الدار، جمعت حوايجي، رونت معاه، بقى يقول انت ماشي راجل، تقول لي ماشي راجل، راه انت اللي ماشي راجل، انت حمق، انت مسطي، انت مالك؟ حنا جايين نخدمو على راسنا ولا جايين هادشي هذا مريض؟ المهم بالنسبة لشي دراري صحابي راه عاقلو، كنت جيت واحد النهار سوق الاربع من مارتيل، وعلى غدا وليت رجعت، على غدا وليت رجعت. المهم جيت بحالي للصحابي، قلت لهم قلت الخدمة لا والو، طلع لي الخر في راسي، ما كاين لا خدمة كاين نخسر الهضره. رجعت بحالي لسوق الاربع صافي، جيت كي جيت 0 درهم، 0 درهم، فلوس مركوب. مشيت للمحطه بديت كنطلب دراري، راه ما كاينش كذوب، ما كاينش كذوب. مشيت للمحطه بديت كنطلب، ديبانيوني اخي. المهم ديباناوني شي دراري، دراري مشى عند وحدين هما الاولين، هما اللي وقفت عليهم، عاد طق طق طلعت للكار. حتى دابا تطوان راه ما فيهاش الدراري، اللي كيعرف البار عارف. المهم ركبت لسوق الاربع، ركبوني، شراو لي منقصي العيبات، راك باقي صغير شوية، رانا نوريك كتنقي، ماشي زعما كنت موسخ، راك تنقي، راه بنادم كيعينو ميزانو، فهمتو؟ المهم عاد اصلا ماشي ديال داكشي انا اصلا باش تكون في بالكم. المهم صافي ركبت جيت بحالي لسوق الاربع، جيت 0 درهم، 7 شهور ولا ما عرفتش 8 شهور وانا مسافر، ماشي معايا والو. الوليد بقى كيشوف فيا زعما انت كيفاش جاي من مارت، جاي من مشيتي تخدم وجاي 0 درهم، فهمت الله كيفاش؟ مسكين بقى كيشوف تا كيشوف، ما يدريش عليك، فهمتي؟ ما يدريش عليك. دخلت بحالي للدار. المهم على غدا شحال، على غدا فقت، جاتني appel داك التليفون اللي مدقدق، جاتني appel، الحمد لله تيستر داك النهار، جاتني appel. دابا داك التليفون كيفاش مدقدق، ماشي تسمع مدقدق صاحبكم مدقدق، وقيلا باقي عندي هنا، بلاتي نوري لكم. المهم راه ما كاينش هواوي، كان عندي هواوي ب10، ماشي مدقدق، هو مدقدق شوية وكاين ماشي ديك الدقديقه، وكاين ال plan اللي كان خاسر فيه، يا مرة يتشارجا مرة ما يتشارجاش، عنده بلاصة لل charge، ال charge ما كيشارجيش، خصني نبقى نعوج الكابل. وشوفت المهم ديك الايام كان شارجا ليا، كنت جيت للدار بقى بالي معاه، كنحماق معاه. المهم تشارجا ليا، صونا لي خونا، دويت معاه وانا نعاود نطلع، طلعت الثانية، طلعت المرتين نهاري عاود هبطت، ما فهم والو. اش تراني يلاه دويت معاه وكذا، غدا جاو عندي للدار باش نخرجوا، قالت له الولد راه سافر، تات الحرب نايضه. المهم حنا خرجنا من story time ديالنا دابا. المهم ما تيقوش لا خرجتي الزنقة ولا شي عيب، ما تيقش، راه غادي تزرف، غادي تزرف، في كاينه غير هما. المهم خرجت من story time ديالي، الا عجبكم ال plan ديال story تايمات قولوا في les commentaires، غادي تبلبل حيت عندي رواية ديال story تايمات. وشكرا لكم وتهلاو لي في راسكم وتهلاو.